قالوا لي كنتي تضحكي وتشفي. Tellement choc، ما عرفتش ندير في شي شغل. الهضرة اللي قالوها لي نيشان، زعما كون شفتها انا خطرتي الاولى فاتت عليها ما نديهاش، فهمتوا؟ ما نديهاش، ما شيره فاتت عليا، ايوا صحيح. بصح مين هضروا عليها وشفتها خلعت. هذا ما كان، j'espère تكونوا فهمتوا، parce que انا الشيره ما نعرفهاش بتاتا. هضرت عليها une fois كي شفتها فاتت عليا، صورتها لكم، قلت لكم عاونوها في سبيل الله. À part هادي ما عندي حتى علاقة بها. قسما بالله كوني ما صورتهاش، كوني خليتها هكا حتى واحد ما يسمع بها مسكينه. شكون ما تعوديش؟ Parce que كي ما صورتهاش ما كانش اللي غادي يسمع بها. كي صورتها انا وريتها لكم هيا وطلقتوا فيا شوية. كنتي دايرة باش حاجة نصورها.